صحابي عايزين اخواتي كوكم حساية ومكوى وابتدائي مكنة الخياطة. مكوى. ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ نشوف ما واحدة نتيجة ايه. ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ النهارده احنا جايبين لكم المكوة ومكنة الخياطة والغسالة اللي احنا شفناها في الفيديو اللي فات. هنوريكم دلوقتي ان احنا بنغسل فستان باربي وبنكويه وبنخيطه. نتعرف على حاجة الاول. دي مكنة الخياطة اهي قدامكم اهي. ولونه هو. هنا بقى مكنة الخياطة اهي، وده البخار اللي بيطلع منها، وهي بتاخد برضو حجرين. المكوة هنا بتاخد حجرين كوكو حساية وبتشتغل اهي. نجيب حساية من ماما عشان ناخدها جنب اختها. وعندنا مكنة الخياطة اهي، شوفها بقى كده برضو بتاخد حجرين. ونشغلها. هنحطها دلوقتي. دلوقتي بقى ندخل تاني الفستان الغسالة. الفستان بتاع باربي. بابي ديت تيجي تحسي هدوم وتلبس البابي بتاع باربي. الحساية ميت عطور بايح. نحط لها المسحوق اهو ونشغل. خلاص كده خلصنا الغسيل. نفتح الباب نطلعها. نعمل دي. نعملها بقى بمكنة الخياطة. هتسيب عشان نوريها لاصحابك وهما بيعملوا وهي بتخيط. هنوريها لاصحابنا. بصوا دي مكنتها. هوريكم المكنة وهي شغالة اهي. كان الفستان مقطوع واحنا ماشيينه. طب بس شوفوا الاول الفيديو ده وبعدين خلاص كده خيطنا. نكوي بقى بالمكوى. احنا جبنا الحساية دي ميه فاتت عشان تعالي بقى اكوي كده. وري اصحابك وانتي بتكوي فستان باربي. الله الفستان بقى جميل. بقى سخن. الفستان بقى جميل. ايه رايكم يا اصحابي في لعبه النهارده؟ لو عجبتكم اعملوا لنا اشتراك واستنونا في حلقه جديده. باي باي.